نعود للجزء الثالث والأخير من هذه الحلقة اللي ضيفتها نذكروا بضيوفها الدكتورة سونيا بشيخ وزيرة الصحة السابقة، أهلا وسهلا. الأستاذ عياشي زمال نائب ورئيس لجنة الصحة في البرلمان، أهلا وسهلا. والدكتور وأستاذ بكلية الطب بتونس الدكتور رفيق بوجدارية رئيس قسم الاستعجالي بمستشفى عبد الرحمن مامي، شرفتنا أهلا وسهلا. وأيضا معنا النقابي والفني سامي رئيس بالمستشفى المحلي بالفحص اللي فيها مأساة حاليا، مأساة صحية وإنسانية، سي نوفل ضو. سي نوفل، أنا باش نبدأ بيك النقاش الموالي واللي هو مهم برشا. يعني نحب نفهم توا في ولاية زغوان فما حجر صحي شامل تقريبا، معناها مفروض على كل معتمديات الولاية لأنها ولاية موبوءة ولأنه النسب مرتفعة، نسب الوفيات والإصابات. اليوم أنت كي نسألك تقول لي الحجر الصحي ماهوش قاعد يتطبق وثم عروسات، وعادي جدا فما مقابر قاعدة تدفن في الموتى وفما عروسات في نفس الوقت وفما مرضى في الكلوارات، والتناقض هذا مسؤولية شكون؟ المواطن بيان سور، هذا متفقين فيه، ولكن زاد مسؤولية شكون؟ هو سهل برشا ان عندنا التفسير موجود، عندك المواطن يتحمل جزء من المسؤولية في معناها في عدم احترام البروتوكول الصحي وعدم ارتداء الكمامه وغيره من المسائل هذيك، والاستهتار اللي هو موجود من اول معناها ما بدات الجائحه هذه، وزاد تطور اكثر بحكم كونه المده طوالت برشا. المساله الثانيه هي المساله الاجتماعيه والوضع الاجتماعي. نعرفوا اللي قدره المواطن على المقاومه وعلى الصمود في المده طوالت برشا من بدايه الكوفيد، دونك ما عادش عنده القدره باش يتحمل اعباء، سيرتو ما فماش معناها اجراءات اجتماعيه مرافقه، ما فماش اجتماعات. هذا تفسير مش تبرير. دونك يقوم ينتحر. دونك ما فماش اجراءات اجتماعيه مرافقه للحجر الصحي. هذه المساله الاولى. انا عمري ما نبرر الانتحار. لا، التفسير هذا التفسير حاله اجتماعيه، العرس هذا التفسير في جزء منه. بقينا المسؤوليه كذلك وقت اللي انت تحل باب الاستثناءات في الحجر الصحي، تحل باب الاستثناءات وتعطي لشركات كبرى امكانيه مزاوله النشاط نتاعها ونشاط لا يتعلق بمسائل حيويه. انت فتحت الباب بالنسبه لك معناها صغار التجار الناس اللي امكانياتهم متواضعه ومعناها نقولوا نحن عياشه ويخدم كل يوم، فهمني؟ باش والمعامل هذيك ما يتشغل في ناس ياكلوا في الخبز يقول قايل وياخذوا في شهرياتهم وينجموا يخسروا موارد رزقهم، وزاد في نفس الوقت يقول لك انا حكيت مع والي زغوان وفسر لي هذا تفسيره، ما نعرفش يقنعكم ولا. يقول انه اصحاب المصانع هذوما التزموا ووعدوا بانهم ينضبطوا ويطبقوا الإجراءات الصحية بحذافيرها ومستعدين للرقابة اليومية في كل لحظة، ويمتثلوا لهذه الرقابة ويوفروا حتى حافلات باش يوصلوا المواطنين ذوما. ما نعرفش، أنا مانيش على عين المكان، أنت تنجم تقول لنا. إذا نمشوا بنفس المبدأ، نطبقوا نفس المبدأ كذلك على المقاهي والمطاعم، تو يحترموا البروتوكول الصحي وننبوا عليهم ونعملوا لهم مراقبة كما عملنا للمصانع وفازي خاطر تخدم الناس الكل. معقول. دونك على الأقل في إطار توازي الإجراءات باش تكون عادلة، المسألة تكون عادلة. كل استثناء هو مصيبة. هو إذا كل استثناء فتحنا باب الاستثناءات سيد، كل استثناء يساوي مصيبة ومأساة ووفيات. صحيح. كل استثناء هذا اللي لاحظناه منذ الموجة الثانية. صحيح. هذا هو. تونس معبية بالاستثناء. هذاك علاش جربنا قيمنا كل من موجة إلى موجة والقرارات اللي خذيناهم والإجراءات، لذا نرجعوا ونقصروها على الناس الكل. به. واحد، اتلهي بصحتك وحدك، كمامتك، تباعد، اغسل يديك ودولتك تلقحك. بربي دكتور، ما غير ما نطولوها. اسكو اقوى حكومه في العالم نجم تخاف على صحتك اكثر منك؟ اكثر من اللي تخاف انت؟ فماش. مستحيل. هذا فاش قاعد نقول هذا هو. ما نطيشوش المسؤوليه على غيرك. اذا انت ما خفتش على صحتك ما تطلبش من الحكومه باش تخاف على صحتك اكثر منك، باش تخاف على حياتك اكثر منك، باش تلبسك الكمامه، باش تعلمك تغسل يديك، باش تعلمك تطبق التباعد. ما هيش باش تعلمك اون فان كونت اقوى حكومه ولو في اقوى دوله في العالم ما هيش تعلمك الحاجات هذوما. وقت اللي عندك مناطق كبيره في تونس فيها الانسيدونس، معناها النسبه نتاع الاعداد الجديده في 14 يوم والسلالات الجديده تفوت الخارجي تفوت 550، وتشوف خاصه السرعه نتاع الانتشار نتاعها كيف نوع معناها بشكل كاني نار معناها مشات في الحسيد مشات، وتشوف من شارع اخرى كون واحنا قداش عندنا من شهر ولا عام ونص واحنا نقولوا احترموا البروتوكولات وحتى انسان لا احترم البروتوكولات من فوق الى تحت. صحيح. وكي نشوفوا خاصه اللي اليوم فما
امكانيه كبيره اللي هي بريسك متاكده. كونه اليوم رحمك الله اللي اليوم عندنا متحور جديد اللي هو تم الاعلان عليه، اللي هو المتحور دلتا، اللي هو جانا عن طريق المعابر نتاعنا. انا متاكد منين جاي، ولانه ما فماش عسه كبيره، عسه مش بمفهوم السلاح، ولكن عسه بكتيريولوجيه اللي خلاو الناس تدخل من غير دي بي سي ار، وهذه حاجه من الاخطاء الكبيره. ان كانوا جايين جوا والا برا، حتى كي يبدا الانسان ملقح. تفضل رحمك الله. حتى كي يبدا الانسان ملقح يلزم يدخل البي سي ار بوزيتيف، خاطر ينجم يكون هو مش مريض ولكن حامل. في الوضعيه اللي احنا فيها اليوم بالارقام العاليه اللي احنا فيها اليوم، يظهر لي عندنا زوز اختيارات: يا اما نعاودوا من الاول وجديد ونعملوا على الوعي اللي راهو سامحوني مش يجيب بسرعه معناه، واحنا توانسه ونعرفوا بعد ما نموتوا، والا جوستومون والا نقولوا يا سيدي جي نعملوا بوز باش نمنعوا اكثر عدد ممكن. احنا عندنا ناس مسنين، وعندنا ناس عندهم امراض مزمنه، وعندنا ناس حتى صغار وعندهم معناها صحتهم تعبه، ومقابلتهم مستشفيات ومعناها ومنظومه صحيه من السهل تعبيتها. اليوم نقولوا نعملوا بوز، لا مش باهي. نقولوا نعملوا بوز ونعملوا حجر صحي شامل. نعرف اللي التكلفه نتاعو غاليه على السياحه وعلى القهاوي وعلى الضعاف، ولكن اليوم عندنا هدف بركة هو إنقاذ أكثر عدد من الوسائل. السياحة دكتور مريقلة، عندنا سلالات جايتنا من العالم كامل باش تصيف بحذانا معناها من الجنسيات الكل، هندية، بريطانية، لطف، وبعد نرجعوا ديكونفينمون مدروس. سي العياش. أنا أعتقد اليوم يلزم الناس الكلنا نتوحدوا ونتوجهوا لمجابهة هذا الوباء. نبداو بالسيد رئيس الجمهورية، يلزم عقد مجلس أمن قومي. اليوم عندنا خطر صحي داهم على بلادنا، وعندنا هذه مشكلة أمن قومي بأتم معنى الكلمة. كذلك لابد بالإذن لقوات الجيش الوطني باش يعاضدوا المجهودات الأمنية باش ما عادش تصير العراس، باش نطبقوا الإجراءات الوقائية. القوات الأمنية عاجزة على منع الأعراس، هذا كلام تو. إذا كان سي سمير منطقة كيما القيروان 700,000 شخص فيها، 700,000 نسمة، ومنطقة مترامية بكلها أرياف، كيف القوات الامنيه قداش عندهم من بوليس وحرس؟ صحيح. حتى الكراب وشنو المشكل كي الجيش الوطني؟ احنا اليوم في حرب غير تقليديه على عدو غير تقليدي، واليوم الحرب هذه قاعد تحصد في الارواح. اليوم السيد رئيس الجمهوريه علاش ما يخرجش يخاطب الشعب التونسي؟ على ذكر السيد رئيس الجمهوريه ويساهم في التوعيه نتاعو. انت نائب ورئيس لجنه الصحه، السيد رئيس الجمهوريه علاش ما شفناش لقح؟ ما نعرفوش لقح ما لقحش، علاش ما يلقحش؟ هذا مثلا ميساج كان ينجم يكون بوزيتيف، كان ينجم يدخل في التوعيه. نحب نسالك شنو معناه ولا لغز بالنسبه للتوانسه؟ هو قال ما لقحتش، في نفس الوقت يتحرك عادي. اليوم اعضاء الديوان لقحوا، اعضاء الديوان الا رئيس الجمهوريه، الا هو، واكثر من هذا قال انا ما نخافش من الكورونا وما مشيتش نسرع باش نلقح. يعني الحقيقه راهو فما دي ميساج، ما عادش اللوم على المواطن البسيط. فما وقت نشوفوا التظاهرات السياسيه الكبيره وجات الناس بالالاف نتاع الاحزاب، وجات من الاحزاب الكل، وشفنا التظاهرات وشفنا الاحتجاجات. مش كل لا، عديد الاحزاب اي معناتها زوج احزاب كبار تقريبا. صحيح. وجاو من المناطق التونسيه الكل، ومن بعد عاودوا رجعوا للمناطق الداخليه. بالطبيعه مش يهزوا معاهم الوباء. طبيعي. انا الحقيقه الوباء انتشر بطريقه من حاجه. جاء العيد الصغير، ونعرفوا اللي علاش المناطق الداخليه هذه ربما الحاجه ما تفطنولهاش العديدين، علاش مشى لها الوباء؟ لانه فما عديد الناس اللي يخدموا في المدن الكبرى، في تونس، في سوسه، في صفاقس، ورجعوا في العيد للمناطق اللي ينحدروا منها وهزوا معاهم الوباء. هذاك علاش الوباء كان تذكروا بعد العيد ارتفع برشا في القروان، سيدي بوزيد، القصرين، سليانه وجندوبه وباجه والكاف. تقريبا المناطق هذه اللي ارتفع فيها الوباء بصفه اكبر. جاينا عيد الكبير، ان شاء الله ما تعاودش نفس الازمه، ان شاء الله ربما الناس ما تروحش في 3 ايام، وهذا جاء نتيجه القرار نتاع الحجر الصحي الغالط، خاطر جاء متسرع. في 3 ايام الناس كلها روحت للمناطق نتاعها، وهذا اعتقد انه القرار جاء بنتيجه عكسيه. حاجه اخرى، السياسيين اليوم يلزم يعاضدوا قرارات اللجنه العلميه وقرارات الحكومه باش نجموا نطبقوا الحجر الصحي الشامل. انا راني طالب كيفكم الحجر الصحي الشامل، اما كي نجيو ناخذوا قرار ويخرجوا نواب ويقولوا بعدك القرار نتاع الحجر الصحي الاجباري في النزل، يقولوا القرار هذا ذبحنا به مواطنينا في الخارج.
ويصير ضغط كبير ومن بعد ترفع القرار. هذيك التجاره السياسيه بالفعل احنا تو قاعده تسجل في نقاط سياسيه، وهذا الحقيقه ما يلزموش يصير. يلزم اليوم كل الجهود تتكاتف بما فيهم مواطنينا في الخارج يتفاهموا ويساندونا وكذا. هذاك علاش الناس الكل خلي تتكلم مع الدكتور. لا انت كنت تتكلم معاه. خلي تتكلم دكتور. كان رئيس الجمهوريه ما يحبش يلقح مشكلته، اما فما برشا عباد تحب تلقح وما لقاتش التلقيح. دكتور بربي مش نكمل معناتها، مش نعقب. كل المواطنين معناتها التوانسه اللي كيفنا كيفهم ماناش زايدين عليهم تونس بلس 1 اللي هما بيدهم زاد توانسه اللي عملوا ما جاوش. والسنه تشوف انت لو نوبر دو كونسنتراتور اللي دخلوا لتونس من المواطنين هذوكم التوانسه اللي عايشين لبرا، وتشوف الحملات والتبرعات صحيح. والفلوس اللي تحطت. وانا نحضر معاهم في اللي فيزيو كونفيرونس وحضرت معاهم معناتها في دي راديو نتاع توانسه لبرا، وتشوف اللي قاعدين وما يسمع بهم حتى حد. صحيح. من الحاجات من الاجراءات اللي كنا نطلبوا لهم نسهلوا للتوانسه اللي عايشين لبرا، مش كي يجيبوا كل الماتيريال هذاك اللي مش يخليوها في السبيطارات، مش نخليوه كل يوم يبداو يطلبوا من واحد لواحد يقول له كيفاش ليه يقول لك راني ما لقيتش كيفاش مش نعطي للسبيطار. راهو قالوا لي فما تيفيا وفما تيفيا تحكي على شنو والديوانه صحيح. شنو ما الاجراءات اللي نحبوا ناخذوهم بالنسبه للمواطنين اللي عايشين سهلوا لهم. اول حاجه خلينا نبداو على صحتهم وبعد نحكيو على لي دوناسيون من عندهم ومشكورين وتحيه ليهم. ما نذكروهم كان في همومنا نحن. دونك وبعد كي تجي تشوف يجي مش يركب هو في بابور ولا ياخذ تذكره مش يروح لتونس يحط نهد كبده مش يروح لتونس. الورك بلدان اخرى في المغرب العربي اللي تشوف اللي يحكموا معناتها في الدوله هذيك ينقصوا في البيي دافيون يحط لا مواتي وحتى اقل المفيد يروح لبلاده. نسكر البارونتيز. اول حاجه هنا ان شاء الله يسمعوا فينا. انت ملقح خاطر هما جلهم جايين من بلدان اللي هما الناس ملقحه. حتى كان دولتك تونس ما طلبتش البي سي ار اعملوا. حنا شفنا راهو احنا لي فاريون ما يجموا يجيونا كان من برا. واحنا توا فقنا اللي فما لانجان والبرازيليان يا سي دو سويت، لكن حتى واحد ما يجم يقول لك سي سمير من وقتاش دخل. نسكر البارونتيز. دونك هذه اول حاجه. ثاني حاجه الدوله التونسيه يلزم تسهل اجراءات وتبسط الاجراءات الاداريه بالنسبه للمواطنين في الخارج اللي جايبين هبات معناتها بقيمه ما عندهاش حتى ليميت. راهو كي يجيب الكونسنتراتور مش واحد ولا اثنين بار فامي، قاعدين يجيبوا في اكثر من 10 بار فامي. لذا نسهلوا لهم. حكايه السلالات الهنديه توا السلاله الهنديه 10 ثواني. لا والله كان تعطيه الكلمه تتسمى اللي انت هنا ماكش نوتر. والله هذه هي هو كان تعطيه توا الكلمه ماكش نوتر. احتكار وانت تسمى مدافع شرس. مش لازم نتكلم. السلاله سي سمير بالله خلينا نجاوبوا مثال. لا توا انا نسال فيها. خلي تجاوبني ونرجع لك خويا. السلاله الهنديه دكتوره سونيا بشيخ يعني اللي توا مخوفتنا مركبت لنا الرعب عند المواطن التونسي، وفما تصريحات متضاربه. يخرج مسؤول يقول اكتشفنا 6 حالات، يخرج الاخر يقول لا راهو غلط راهو مش صحيح. يعني فما رعب كبير. كيفاش توصلنا هذه السلالات من الهند؟ كيفاش وصلت لنا؟ اسكو موجوده في تونس ولا؟ واذا توجدت في تونس لا قدر ربي شنو هو المسير اللي نجم نوصلوا له في ظل الانهيار الصحي هذا؟ هي موجودة في تونس مش أنا قلتها. موجودة. معناتها وزارة الصحة صرحت وخرج بيان معناتها على الباج نتاع وزارة الصحة. دونك مادام قالت وزارة الصحة يفو لي كروار سي اوفيسيال. منين جات؟ ما يظهر لي كان جات تمشي على ساقها. عندنا حدود برية وبحرية وجوية تنجم تدخل كان منهم هم. هذاك علاش احنا في لي ريكومونداسيون تجديد الرقابه بالنسبه لنقاط العبور نتاعنا باش بالتحاليل البي سي ار. وماذا بينا كان نكثفوا مش نعملوا احنا التحاليل السريعه في وسط المناطق معناتها بتاع العبور نتاعنا اللي جاي بالباتو واللي جاي في الطياره واللي جاي على البر. هذه ثاني ريكومونداسيون. تقول لي انت شنو معناتها شنو اللي يخوف؟ هو كل مره كي تجينا سلاله يسالونا يقولنا شنو هي سرعه الانتشار نتاعها وشنو هو لو تو دو غرافيتي نتاعها.
انا نقول له وبارابور التلقيح صحيح باهي، وبارابور التلقيح واحد. انا نقول لهم التلقيح ثم التلقيح ثم التلقيح، تبداش اسمها حتى ما نعرفش شنو هو السلاله، باقي يقعد التلقيح هو الحل. مادام في الخارج قاعدين يلقحوا بنفس التلقيح اللي تونس دخلتهم، نواصلوا في نفس السياسه هذه. ثاني حاجه، مادام سرعه الانتشار سي سمير اللي هي بالسلاله الهنديه، الناس الكل حكيت عليها، اللي هي من اكبر سلالات في سرعه، اكثر سلالات في سرعه الانتشار، وتولي انت في بلاصه كان مش تعدي مياه في وسط المياه هذوكم ثم 80 اللي ما عندهمش اعراض، عندك 15 مش يدخل للمستشفى، وعندك 5 مش يمشي للانعاش ومش يتوفاوا منهم. انت في بلاصه مش تعدي 100 مش تعدي 200 وحدك تلقى النتيجه. واضح. سي انا فقط حبيت نقول راهو في لجنه الصحه الاسبوع هذا عملنا جلسه وخرجنا التوصيات. ما بين التوصيات اشكرنا مواطنينا بالخارج اللي معناها قدموا لنا برشا مساعدات قدموها لتونس، وهذا معناها قدموها لبلادهم ومشكورين. وطلبنا تسهيل وتبسيط الاجراءات الديوانيه باش يعني كل المساعدات هذه توصل المقابله لا ماناش ملي نحب نرجع انا والله شاك اللي هو كبير ولا حاجه، والله شاك تمشي وترجع كلمه وانا ما تكلمتش. اي تفضل. دونك بالنسبه لنا احنا باش نبعدوا شويه على التنظير. بالنسبه لي انا اللي يحب انا جوست ايش قلت باش نبعد على منطقه التنظير. انا نحكي على الواقع وقت اللي انا موجود هنا ثم عباد قاعده تموت غادي بالضبط في الفحص على ارض الواقع ما فما شيء. هذا فما عباد تموت عباد مطيشه. احنا ما حبيناش نصوروا ما حبيناش نهبطوا معنا حفاظ على حرمه الناس هذيك باش العباد اما كان تشوف المشاهد اللي موجوده تو مش تو نبكوا الكل في الفحص. نحكي في الفحص في الاستعجال كيفاش العباد مطيشه وكيفاش عباد نجيبوا امراه حبله ونحطوها في الواحد في الامبولانس باش تاخذ شويه اكسجين ويجي يحكي لي على السياسه ويلقي عليا في التهم. انت ما عندكم المنابر اللي تنجموا تحدثوا فيها وتنجموا تعدوا في المنابر واللي تعدوا مشكور اللي تعديه في المنابر الاعلاميه ما حاجيش بالصفحات. الخدمه مش على الصفحات على ميدان الخدمه. مشكور يا الصحه ماكش في نقابه. لا بابا عايش خويا. لا بابا عايش خويا. انت تكلمت بما يكفي. مثال خويا خلينا المجال تكلموش مع بعضكم. خلينا المجال نتكلموا مع شويه من غير تهم. هدي من روعك. وقت اللي انت خاطر مش كيما اللي حسب الجمره كان اللي عفس عليها. انا حسب الجمره كان اللي عفس عليها اكثر منك. انت يا بابا تحط سير المكيف لهنا وانت تنظر وفلان بي وفلان عمل وهو باش نعملوا وهو باش نقول ايش عملتوا ايش قديتوا ما عاد نعمل. عباد تخدم عندها 6 شهور ما خلصتش. كان انت 6 شهور ما تخلص تتكلم 6 شهور تبقى 6 شهور ما تخلصش. هذه مشكلة مش معايا. تخدم اللي خلص الفاتوره هو الوحيد هو عون الصحه. وقت الزوالي اللي شفت شعبويه ما هي شعبويه ما عنديش سياسه. السلام عليكم يا سي العيش. شعبويه انت تعمل في السياسه باش يحبوك لا يا سي العيش. لا الحقيقه ما تحبوهاش. لا يا سي العيش اجا سي العيش الخروج ما ذا شو الحديث هذا؟ مانيش جاي معك في نقابه هنا. الخروج هذا مثال اسمع يا سي نوفل مش مونولوج. يعتكر في الكلمه تيسي سمير واسع في الكلمه. شو الحديث؟ نقص هي سي العيش. انا مش نحس بشهاده الكليماتيزور. سي العيش. طلبت انا الصفاقس انت ماكش معايا. عملت في زغوان عملت حاجه في الفحص ولا في زغوان؟ عندكم نواب طلبوني بمستشفى ميداني مشى مستشفى ميداني. وين المستشفى الميداني؟ وين المستشفى الميداني؟ يا سي العيش يا سي العيش 21 اليوم 25 انت ما تسمعش حتى شيء. وسع خلي السوق نتاع الفحص ما ينصبش. وسع بالك. مهمة السلطة الجهوية هذيك مش مهمتي أنا. مهمة السلطة الجهوية. أنت مهمتك تنبر. لا بابا لا ما نبروش يا بابا هذيك خدمتك ما أنت. احترم نفسك. أنا سي العيش سي العيش أنا أنا مش لا اسمع لأي واحد يتعدى عليه. لا ما تجيش باش نخدم السياسة ما تعدى عليك حتى ما تعدى عليك حتى به هديو الجو. قاعد بالكلمة التزم يا سي نوف التزم. ويرحب الصدر التزم بالحديث. رحب الصدر تخلق. لا من فضلك احترم روحك شوي. من فضلك سي العيش سي العيش. واعرف تخرج من فمك ما يليقش راهو اللي تحكي فيه ما يليقش. نحترموا بعض. انا عايش في الفحص اكثر منك. والله عايش في الفحص اكثر منك. انت قايم بدورك وهو قايم بدوره. انا هاو سي سمير هاو نوريك. نعرف اليوم الصباح هاو مع السيد الوزير نحكيو على الفحص. نعرف هاو سيدي اليوم نعرف في بالي بك انت باش تجيني هاو اليوم جيك انا جاي. سيدي الوزير بالنسبه للمستشفى الميداني في ولايه زغوان اقترحوا ان يقع تركيزه في القاعه المغطاه في مدينه الفحص نظرا لموقعها الجغرافي الذي يغطي مدينه بير مشارقه وجبل الوسط وذي في الواتساب وارياف ولايه زغوان وهي الاكثر كثافه سكانيه من مدينه زغوان التي بها مستشفى جهوي. واضح. هو الجواب. تفضل سيد النائب. سلي على النبي. سي بون
التزم بالموضوع. نوفل اختانا من التجاذبات، ما جيناش لهنا باش ربي عينك توز عنا قابل صوتك هو موجوع. يا اسمع نتفاهموا. والله انا قسما بالله سلعياشي والله نستقيل تو سلعياشي نتفاهموا الناس الموجوعه، الناس اللي تعاني غادي نتفاهموهم. ربما هو تجاوز شويه ولكن بابا مرض، امي مرض، بابا بقى 12 يوم في الرياح. علاش ما نحس بالوضع؟ سي العيش ما حد ما قال لك ما تحسش بالوضع. فما حتى واحد ما فقدش. سي اسمع، في نفس الوقت اسمع، انت تو كنت متحمس عندك حق، واقع مرير في الفحص. في نفس الوقت كنت تحكي على عروسات، كنت تحكي على استهتار، كنت تحكي على عدم تطبيق الحجر الصحي. زاد يا اخي معناتها ثم مفارقات في كلامك. معناتها اي اوكي مأساة كبيرة وحاسين بها، وانا ناديتك بالذمة وحبيت نعطي مساحة للفحص ولاية زغوان نظرا للاستغاثات اللي وصلتني واللي أثرت فيا برشا، وانا نعرفها الجهة ولد الجهة وكل شيء. ولكن وقت اللي تقول لي راه فما عروسات وعدم تطبيق الحجر الصحي، راهو لهنا اللوم والمواطن زاد. المواطن أجرم في حق نفسه وفي حق غيره. المواطن اللي يعمل عرس في الوضع هذايا ويستدعى عباد ويجيوه العباد هو مجرم. هو ماهوش مذنب او مخطئ، انا نعتبره مجرم، نعتبره قاتل من القتله. هكا ولا به شنو تحب تكمل؟ خليت الكلمه. انا موافقك تماما سي سمير في التشخيص اللي قلته. المواطن يتحمل جزء كبير من المسؤوليه، هذا ما لا شك فيه. قلت لي فما ناس مش خالصه زاد. فما ناس، هل يعقل انت ما فما سلطه ولا في البلاد 6 شهور؟ شنو معناها واحد يخدم في تونس 6 شهور يخدم في الكوفيد يخدم ببلاش؟ علاش؟ شنو وظيفته؟ فين يخدموا؟ يخدموا ممرضين يخدموا في اقسام الكوفيد 6 شهور مش خالصين. ديفاكاتير ولا كونتراكتويل تاع عقود ازداء خدمات. عقود ازداء خدمات. عقود ازداء خدمات يعملوا دي كونترا ب3 شهور. عقود ازداء خدمات. بعض مازال ما خداش تلقيح. فما موضوع اخر دكتور. ايوه برشا من اعوان الصحه ما خدوش تلقيح. فما فيهم ويخدموا معناها في برشا من اعوان الصحه مش مصيبه. برشا من اعوان الصحه ما خدوش تلقيح. دكتور اليوم تونس موجوده بدات تتوجد في القائمات الحمراء. بدايتها بريطانيا لو 30 جوان. تونس موجوده في القائمه الحمراء. تعرفش معناها القائمه الحمراء؟ يعني بريسك معناتها لا تجيني منها ولا نبعث. لا تجيني لا نجيك. يكمل اذا كمل الاتحاد الاوروبي بالطبيعه الدول هذه قاعده تخرج من الوباء، حتى من الخليج حتى من الخليج اي قاعده تقدم في التلقيح. احنا باش نوليو في عزله. احنا باش نوليو باش نوصلوا اذا وصلنا في القائمات الحمراء اغلب دول العالم باش نوليو في عزله تامه. هذاك علاش احنا اليوم حاجتنا برواحنا الكل مع بعضنا باش نتعاركوا. علاش؟ لان عندنا مشكله كبيره اللي هي ابار الارقام اللي هي عاليه وكبيره، ووضعنا معروف معناها الصحي كيف نوع. فما هالوافد هذا الجديد الهندي اللي اليوم موجود في 95 بلاصه في العالم، واللي مثلا في بريطانيا اللي حتى ولا هو ماجوريتير ولا هو الاولاني. اليوم احنا التحدي نتاعنا شنو؟ مش هو عندنا 6 حالات ولا 10 حالات، ما يلزمش هالطفره ولا هالمتحول الهندي يولي ماجوريتير في تونس، لانه يتفشى بسرعه ونسبه العدوى كبيره ويمرض اكثر ويهز الناس للريانيماسيون يدمرها المنظومه الصحيه ويمس الاعمار الكل. احنا شفنا في القروان كيفاش في قسم الطب الاطفال رقدوا وليدات من بعض اشهر حتى ل10 سنين. اليوم التحدي نتاعنا هو هذا، كيفاش نحاصروا هل ما يوليش ماجوريتير. انا في اعتقادي فما زوز حوايج. الحاجه الاولى هي توا الحجر الصحي الشامل باش الناس تركح وانفاذه بالقوه العامه. الحاجه الثانيه هي التلقيح. التلقيح ماهوش شعار، ماهوش كلمه. التلقيح عاودناها وتستحق باش نعاودوها. ضروري. سيده سونيا كان الذم يولي اجباري. انا جو سوي سيده سونيا باش نعطيك مثال من زغوان. زغوان درس والقروان درس وباجه درس هذيك كلها وسليانه درس. هذه دروس سامحني دكتور قاعدين دروس بقيه تونس الكل. مكاتب البريد في زغوان مثلا في وقت صبان الشهريه ازدحمت بالناس وتعبيت بالناس وناس متلاصقين وبدون كمامات بدون تباعد بالطبيعه. النتيجه اصابه 17 عون، غلق 4 مكاتب بريد هذا في مده معناها توا و بالطبيعه طلع ثم وسط المواطنين هذوكم برشا مصابين، وهذا اللي زاد نشر الوباء في ولايه زغوان. صحيح. غلطة شكون؟ شنو غلطة شكون؟ اعطيني غلطة شكون؟ تعرفها من شيرة تقول له تجي تلوم تعذر. المواطن ما تنجمش تلومه. ما يجي مش ياخذ شعريته.
ماشي ياكل، ماشي يشرب، ماشي يكمل يقري صغار. نرجع له كالمواطن انديبوندامون شنو ما لي سيركونستانس، ماشي للبوستا، ماشي للباكا، ماشي يخدم، ماشي يركب في الكار، نرجعوا نعطيو فرد حكايه. الكمامه الحل، التباعد الحل. تقول لي هاو يركبوا في الكار، ميسالش انا نشوفوا فيهم راكبين في الكار، ولو هما يبداو العدد الله غالب علينا هذوكم هو شحالنا في بلادنا، لكن البس كمامتك وما تحطهاش ديكور كي اللحيه. البس الكمامه نتاعك. هاو توا يقول لك السوم معناتها سي عياش يقول لك ب 200 فرنك وشراها هو بخلاف التكلفه نتاعها اللي 190 ولات تتباع ب 200 فرنك. يا اخي سامحني، في بلاصه اللي مش يشري حاجه اخرى يظهر لي 200 فرنك ما فيها باس. صحيح. سي العياشي اليوم سمعنا كلام على انه هو كلام معروف ماهوش سر معناه سوء التفاهم اللي صاير بين وزير الصحه ورئيس الحكومه، وما فماش انسجام، ما فماش تفاهم. نقولوها بكل صراحه، وزير الصحه محسوب على الرئيس من وزراء الرئيس، وفما مشكله بينه وبين رئيس الحكومه، وحتى ثم بعض الملفات تاع الكورونا مشات لرئاسه الحكومه ولا يشرفوا عليها مستشارين وادارات في وسط رئاسه الحكومه. يعني هذا ما يخلقش مشكله زاده، مش من الحاجات اللي ابار انه وزير الصحه من اضعف وزراء الصحه في الاتصال. قولها بكل صراحه، وزير يخرج يتكلم ما يوصل حتى ميساج، بارد هامد، ما عندوش حتى قدرات اتصاليه. وزاره فاشله اتصاليا، هذا نقولوه بكل صراحه، فاشله تماما اتصاليا. معناتها وزراء الصحه اللي شفناهم الكل، هذا وزير المصيبه والكارثه نتاعو في الوزاره هي الاتصال. حتى ميساج ما قاعد يوصل للمواطن. شفنا وزراء قبل منهم السيده سونيا بالشيخ، وقت اللي تتكلم سونيا بالشيخ او عبد اللطيف المكي الناس تتاثر، الناس تمتثل، الناس تتزعزع، الناس تخاف، الناس معناتها ثم تاثر، ثم تفاعل. اليوم يا اخي نشوفوا وزير يتكلم وكانه ما يقول في شيء. نشوفوا في ناس منحهم باش يتكلموا. السيده نساف بن علي، السيده نساف بن علي من عين عليها تلافز، مش ديما يخليوها تمشي للبرامج. اليوم ما احنا طلبنا احد المديرين الجهويين تاع الصحه باش يجيب معنا في البرنامج هذايا، وزاره الصحه قالت له لا، على خاطر سي سمير الوافي نهار الكل ينقد في الوزير، نهار الكل سي سمير هو ينقد فينا في الفيسبوك ويكتب علينا لا ما تمشيلوش. وانا معناها كي نجيبوا لشكون باش نقدمها الخدمه؟ نقدمها للمواطن واللي فايت البلاد. هذه وزاره نتاع كوميونيكاسيون. هو صحيح راهو فما فشل اتصالي الحقيقه، فشل ذريع، الناس كل تقر بهذا. والفشل الاتصالي مش كان نتاع السيد وزير الصحه، الحكومه الكل فيها فشل اتصالي، ومش كان الحكومه هذه زاده، فما برشا حكومات كان عندها فشل اتصالي وخلق مشكله كبيره. كذلك اليوم انا كي نقول لك السيد رئيس الجمهوريه يلزم يخرج هو ويخاطب الشعب التونسي، ما فما حتى مره توجه بخطاب للشعب التونسي باش يوعيه. والخطاب هذاك ياثر اليوم. اكثر شخصيه التوانسه عندهم فيها ثقه، صحيح. اكثر من 40% من التوانسه عندهم ثقه في رئيس الجمهوريه، صحيح. ويبقى ديما الرمز الدوله هو رئيس الجمهوريه، والتوانسه ديما يعني استانسنا ديما نخزروا لهذاك الرمز ونسمعوا كلامه، ويعني والشخصيه الاكثر شعبيه في تونس وعندنا فيه ثقه كبيره برشا. دونك صحيح فما نوعا ما من ربما من البرود ما بين السيد رئيس الحكومه والسيد وزير الصحه، لكن انا الحقيقه نتعامل معهم الزوز، وكل ما فما اشكال ما نتعاملش بالسياسه، نحاول نتعامل في الموضوع الصحي. كل ما نتوجه للسيد وزير الصحه ولا السيد رئيس الحكومه الحقيقه لنلقى اذان صاغيه، ونحاولوا خلينا بربي نحب سي سمير نكون ايجابي. تفضل، خاطر الحصه وفات، خاطر خلينا نكملوا كلمه اخيره فقط. خاطر اليوم صحيح راهو نجموا نشخصوا وكنا نجموا نبكيوا، وذاك هو الواقع نتاعنا. هذايا اليوم هذاك البنيه التحتيه الصحيه نتاعنا، كي تمشي للمستشفى القيرواني يمكن عمره 70 سنه ولا 80 سنه ما يجيش مستشفى بالكل، لكن فما حاجات صارت باهيه. مثلا منظومه كوفيدار هذه، ثم مجموعه من الاطباء عملوا المنصه هذه، الناس اللي يمرضوا وينجموا يبقاو في ديارهم، اطباء الخط الاول الطب العام يمشيوا يتنقلوا لهم لديارهم ويراقبوهم في ديارهم ويعطوهم يعني لي كونسنتراتور دوكسيجين اللي خاصه كي يبدا اقل من 5 لتر. فما 4500 شخص تونسي اليوم اتصلوا بهالمنصه هذه، 1500 منهم وقع البريزون شارج نتاعهم مجانا، وعلى ال 1500
97% منهم يعني يعني براو، والحقيقه نحب نشكرهم على المجهود هذايا، خاطر الحقيقه لازم نعطيو الامثله الباهيه باش الناس تتبعها. توا باش نقولوا الكلمه الاخيره في 30 ثانيه، كل واحد يوصل الميساج، ومن بعد باش نختموا الحلقه ونختموا الموسم في نفس الوقت. نبداو بالدكتور بوجداريه، كلمتك الاخيره ورسالتك الاخيره لشكون توجهها؟ ثلاثه جمل. الجمله الاولى هي اليوم التوانسه عرفوا قيمه الطب الاستعجالي وعرفوا قيمه طب الانعاش، ومعليهم هما والسلطه نتاعنا باش تشجع الاختصاصات هذوما في تونس. الحاجه الثانيه في الازمات وين نجموا نحلوا ثنايا جديده نتاع كل عمل، واليوم الثنايا جديده اللي نجموا نحلوها هي لوسبيتاليزاسيون ادوميسيل، الناس تنجم ترقد في ديارها باش يخفوا على السبيطارات. والكلمه اخيرا نحب نقولها لاني انا انسان معناها نخاف من كلمه الظلم. الحقيقه الوزير هذايا الحالي عنده اخطاء كما العباد الكل، وعنده مساوئ كما البشر الكل، ولكن انا نقول كونه قاعد يخدم على روحه، وهو الوزير الوحيد سامحوني اللي يمشي هو اون بوست ويمشي للسبيطار ويقول هذا ما يجيش سبيطار. دونك ما نجموش نحملوه اخطاء متراكمه. تونس كامله تقول هذا ما يجيش سبيطار، هذه كلمه سهله. لا الوزير مش دوره يقول هذا ما يجيش سبيطار، يلزم يغير. الوزير مش كيما يقولها صحافي، يلزم يغير، سي با لا ميم شوز، يلزم يغير، الا يلزم يغير، كلام سهل. اما ما نجموش نحملوه مسؤوليه الاخطاء المتعاقبه، نحملوه مسؤوليه الفتره الحاليه، يتحمل مسؤوليه كبيره ياسر، مسؤوليه كبيره اما ياسر، من غير اجحاف معناها. به رايك نحترمه، ما مراش راي اجحاف. يعيش. الدكتوره سونيا بشيخ الكلمه الاخيره. أنا موافقة الأستاذ رفيق، لكن باش نزيد معاه معناتها بخلاف أطباء الاختصاص اللي هما بالنسبة للإنعاش والطب الاستعجالي، فما أطباء العام. الطب العام اللي هما وراو كي احنا ما مشينا لهمش في الموجة الثانية، الأرقام اللي هي زادت طلعت وولينا نحكيو على معناتها فرش تاع أكسجين كان ريسامون راه قبل ديما اللي نطلبوا فيه راه، والفرش تاع الأكسجين كان ما جاش عندنا. طب عام في الخط الاول متطور وفيه كفاءات، رانا بوتيتر ماناش في الوضعيه هذه، ولو هي وضعيه ولو هي وضعيه ماساويه. ثاني حاجه حتى واحد ما حكى على الاطباء في القطاع الخاص. الاطباء في القطاع الخاص زاد قاعدين يقوموا بمجهود، والمهنيين الصحه زاد اللي في القطاع الخاص قاعدين يقوموا بمجهود. الغالب نشوفوا سي فري كو نقولوا التكلفه في القطاع الخاص غاليه وكل شيء، لكن كي عطينا الارقام اللي هما 1800 دينار تكفل بمريض في قسم الانعاش بالمستشفى، زادت نفس الدراسه ورات اللي هو يظهر لي نفس التكلفه، ما همش بعيدين ياسر على بعضهم، لكن ماناش باش ندخلوا توا في الاعتبارات هذوما، حتى هما قاعدين يقوموا بدور هام جدا. وانا نحكي هنا على تضافر الجهود وماناش داخلين في عرك وخصام. ونكمل بحاجه وهذه باش نكمل بها معناتها الله يلعن السياسة، خاطر الوقت وفاء. الله يلعن السياسة. كان توا ماناش باش نحطوها على جنب ونحطوا الناس الكل اليد في اليد، كيف ما قال معناتها سي زميل نتحاسبوا بعد. لكن توا يا مواطن تونسي وهنا الكاميرا، البس كمامتك واحترم الاجراءات اللي يعطيوها لك انديبوندامون دو اللون بتاع الجهه اللي انت فيها، ودولتك يلزم تجيب لك التلقيح. شكرا. واضح. سي العياشي الزمالي الكلمه الاخيره. الزمالي، انا اعتقد انه اليوم الماساه اللي نعيشوها في تونس منذ العشر سنوات الاخيره، الناس الكل تحكي على الحقوق نتاعها. الصحه حق، ومن واجب الدوله باش توفر بنيه تحتيه صحيه في القطاع العمومي متقدمه وتقدم خدمات صحيه راقيه للتوانسه. لكن فما واجبات. اليوم التوانسه يلزم يحميوا انفسهم. راهو اليوم كي يلبسوا كمامه مش يحميوا انفسهم وعائلاتهم ويحميوا بلادنا. احنا اليوم في حرب، وفي وقت الحرب الكلنا نوليو جنود احتياط. يلزمنا نتجاوزوا الوباء هذايا متكاتفين، يلزمنا نتوحدوا. هذا الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه، تونس ما تتعدى الازمات بتاعها الكل الا لما تولي دوله القانون. وقت نطبقوا الحجر الصحي على الناس الكل كيف كيف، تو وقتها نتجاوزوا المشاكل نتاعنا، وكي ناخذوا قرار الحجر الصحي يلزم نطبقوه، مش خاطر نقراو اعتبارات اخرى. يلزم الاولويه القصوى اليوم هي ارواح التوانسه من غير مزايده. واضح. نوفل ضو كلمه الاخيره حره.
الوضع الصحي في تونس كامله صعيب، في زغوان اصعب وفي الفحص اصعب واصعب. دعوه لكل اهالينا في الفحص وفي زغوان معنا باش يتحملوا مسؤولياتهم ويكونوا اكثر وعي بخطوره الوضع اللي هم فيه. كذلك السلطه الجهويه تتحمل مسؤولياتها وتقوم بدورها، ووزاره الصحه لابد تونا تتدخل بصفه عاجله. واخيرا نقدم شكري وامتناني لكل اعوان الصحه بجهاز زغوان وبتونس كافه. تحيه لهم الكل، يعطيك الصحه. تحياتنا للناس كل اللي يتفرجوا فينا، اللي يعانيوا في السبيطارات، اللي يعانيوا في الديار، الناس اللي يتنفسوا بصعوبه، مع ترحمنا على الناس اللي ماتوا، اللي فقدوا حياتهم، اللي مشاوا ضحيه حاجات عوامل مختلفه، مش لازم توا في اخر الحلقه باش نذكروهم. هذه الحلقه الاخيره من برنامج وحش الشاشه في هذا الموسم الثالث. الحلقة الأخيرة طبعا تذكرنا في الناس اللي خدموا في هذا البرنامج، الناس اللي في الكواليس، لأنه أنا مجرد واجهة قدام الكاميرا، ولكن ثم ناس قاعدين يخدموا وراء الكاميرا. عندنا فريق البرنامج تحية ليه أحلام العيادي، صحفية البرنامج، وأيضا منى سعودي اللي نزاد لها مولود جديد، نقول لها مبروك، واللي غايبة علينا المدة هذه، ولكنها خدمت طيلة مواسم في هذا البرنامج كصحفية وكمنسقة. وأيضا المخرج رياض الزاير، المخرج مراد الجندوبي، ومصور البرنامج رياض الزاير، والفريق الموجود اللي نجم يتفضل بحذانا باش نختموا الحلقة، وباش نختموها بغناية مهداة إلى الناس اللي تعاني واللي موجودة في كل تونس، الناس اللي تعاني ونساتهم الأغاني. نختموا بها هذه الحلقة الأخيرة وهذا الموسم من برنامج وحش الشاشة، ونشكركم الكل. نورتوني في هذه الحلقة الأخيرة، نورتنا سيدة سونيا، سي العياشي، سي نوفل، والدكتور بوجدارية، شرفتنا ونورتنا بالإضافات نتاعك. إن شاء الله نتقابلوا في مواسم أخرى وموسم آخر من هذا البرنامج، أو برنامج آخر ربما ما نعرفوش. شكرا، وربي يحمي تونس وربي يحفظ التوانسة الكل. ردوا بالكم على رواحكم، ردوا بالكم على رواحكم، ردوا بالكم على رواحكم. أقوى حكومة في العالم ما تنجمش تخاف عليكم أكثر مما تخافوا على رواحكم وعلى عائلاتكم وعلى أهلكم. من القلب تحييهم اللي عايشين لينا ولا ريف ولا مدينة لولا عرق ايديهم، ويذوبوك الشمعة ويخبيوا الدمعة على عيون اهاليهم. الناس اللي تعاني ونساتهم الاغاني، هذه